السلام عليكم. معكم محمد ابراهيم من موقع تعلم لغات البرمجه. في هذا الفيديو غادي نتعلموا واحد لا تكنيك سميتها الانيميت سي اس اس. هاد الليبراري هادي تتمكننا اننا نردوا لو كود اتش تي ام ال ديالنا دون فاسون ديناميك. وي ديناميك بحال لا تكنيك اللي كانت شحال هادي ديال الفلاش. دابا ولينا تنابليكيو جوست واحد الليبراري ديال تيب سي اس اس على الاتش تي ام ال وتيولي لينا ديناميك. ها نتوما غادي تشوفوا كومون سا مارش. دونك خليكم معنا. بسم الله على بركة الله. هذا هو لو سيت اوفيسيال ديال animate دوت سي اس اس. دونك هاد لو ليان غادي تلقاو بيان سور في لا بارتي ديسكريبسيون ديال لا فيديو. اوكي اللي خاصكم تعرفوا على الليبراري هي عباره على ان ستيل سي اس اس. ملي تنقولوا ستيل سي اس اس ستادير عندنا دي كلاس. شوفوا معايا هاد لا كلاس اشنو تدير. الا ابليكينا هاد لا كلاس على واحد اتش 1 او لا اون ديفيزيون او لا اون ايماج غادي تتحرك بهذه الطريقه هذه. مثلا الا درت سوينغ، لاحظوا معايا سوينغ شنو تدير. بالنسبه لتيدا ها هي، بالنسبه لووبل جيلو بونس ان بونس ان داون بونس ان ليفت رايت اب اوت دونك اوت داون اكسيتيرا. دونك تصوروا معايا غيولي عندكم لو سيت ديالكم اولا لابليكاسيون انيمي بهذه الطريقه هذه. فريمون اكستراوردينير، سيرتو الا كنتو تتصاوبوا دي سيت ويب تتبيع فيهم دي برودوي اولا اون جينيرال دي سيت ويب اي كوميرس. دونك غادي ينفعوكم بزاف في اتيري لاتونسيون ديال لي كليون. دونك على بركه الله ندوزو نشوفوا كيفاش ممكن لينا نابليكيو هاد لي كلاس على لي تاغ اولا لي دوم اتش تي ام ال ديالنا. اشنو خاصنا نديرو؟ تو سامبلومون خاصنا library animate css. قبل ما نانتيغريو هاد السي دي ان ديال animate css غادي نحاولوا نستعملوا ان فريمورك css. ما تنبغيش انا نخدم html simple باش يبان لينا داكشي بيان اورغانيزي. سوا نستعملوا get bootstrap، سوا UI kit، سوا materialize css. انا غادي نستعمل بولما اي او. دونك غادي نمشيو لو سيت اوفيسيال ديال بولما، غادي نكليكي على overview وهنايا غادي نلقاو لو سي دي ان ديال بولما. دونك غادي نكليكي على سي دي ان جي اس وندير هنايا بولما ونكوبيي لو لينك تاغ. دابا غادي نمشيو نكرييو اون باج اتش تي ام ال اللي غادي نبداو نخدمو فيها ان شاء الله هاد ليبراري انيميت سي اس اس. دونك هذا هو لو فيشي اندكس اللي غادي نخدمو عليه دو تيب اتش تي ام ال. دونك هنايا كوليت لو تاغ ديال لو سي دي ان بولما. غيبقى لينا لو تاغ اولا سي دي ان ديال انيميتد سي اس اس. هو هذا غادي ناخذوه كوبيي ونديروه تحت لا ديكلاراسيون اولا لو سي دي ان ديال بولما مثلا هنايا. اوكي دونك سا مارش تري بيان. اشنو غادي نديرو؟ غادي نرجعو لو سيت اوفيسيال ديال بولما. انا شنو بغيت ندير؟ مثلا بغيت نافيشي اون ليست دي كونتاكت. هذيك لا ليست دي كونتاكت فيها ان هيدر وفيها مثلا 3 بيرسون، وغادي نستعمل اون كلاس اولا اون ديفيزيون اولا لايوت كاينه في بولما سميتها الهيرو على هذا الشكل هذا. اوكي دونك الهيرو هي هذه تتكون فيها اون سيكسيون تيكون فيها التايتل اي ساب تايتل، تيكونوا فيها دي كولور اللي هما فريمون انتريسون بهذا الشكل هذا. وكاين حتى لي تاي، هذه هي السمول، هذه الميديوم، وكاينه حتى اللي هي لارج بهذه الطريقه هذه. غادي نستعملوا غير هذه اللي هي السمول. دونك غادي نرجعوا دابا لو كود. دونك هنايا باغ ديفو خاصنا يكون عندنا ان كونتينر، وكل كونتينر فيها ان كولومز اللي هو عباره على لو رو او لا لين، وكل لين فيها دي كولون. انا غيكون عندي كولون واحد. دونك هنا غادي نحاول نكريي لا بروميير سيكسيون. هاد لا سيكسيون الاولانيه غادي يكون فيها لا كلاس هيرو، ووسط هاد لا سيكسيون هادي خاصها تكون عندي اون ديفيزيون اللي غنابليكي عليها لا كلاس هيرو تيري دو 6 بادي. ووسط هاد لا ديفيزيون غيخصني اون ديفيزيون اللي غنابليكيو عليها الكونتينر. هادشي اللي قالوا لينا في بولما، هادشي مشيت نديرو من راسي. ووسط هاد الكونتينر عندنا h1 اللي غنابليكيو عليها اون كلاس تايتل، وكذلك خصني اون اوتر h2 اللي غنابليكيو عليها لا كلاس ساب تايتل. اوكي دونك بالنسبه للتايتل هنايا غادي نكتب مثلا ليست دي كونتاكت
وهنايا غادي ندير لوريم ابسوم ديال سيمو. لا ميم شوز غادي نحاول ندير كابي كولي لهاد لا سيكسيون هادي ندوبليكيها. دابا غادي ندير مثلا هادوك لي بيرسون، لا بروميير بيرسون، لا دوزيام بيرسون اي لا تروازيام بيرسون. اوكي دونك لاحظوا معايا لا بروميير كنا بغينا تكون بهاد لا كولور مثلا. دونك اشنو غادي ندير هنايا في الهيرو؟ غادي ندير is. هادي سي اون كلاس اللي هي سميتها is info. هاد info هادي باش تولي لا كولور بلو بهاد الطريقه هادي. بوغ لي زوتر غادي نخليهم سيمبل يكونوا بيض ترونسبارون ولا بيض عاديين. دونك غادي ما نديروش فيهم حتى شي كلاس زايده على الهيرو. اوكي دونك انا غادي نحاول نبدل غير هاد لي تيتر اللي كاينين هنايا باش نعرفوا شنو من اش من ديفيزيون هادي. دونك هنايا بلاصه هاد ليست دي كونتاكت غنحيدها وغادي ندير مثلا بيرسون 1 وهادي 2 وهادي 3. دونك اشنو بقى لينا دابا؟ بقى لينا نافيشيو ونفيزواليزيو هادشي هذا اللي درنا. دونك غادي نجيو مثلا هنايا ونمشيو لو فيشي ديالنا. لو فيشي ديالنا انا مثلا عندي في سي productivity index. غادي نجيبوه ونكزيكوتيو هنايا عندنا في الكروم ونشوفوه بهذه الطريقه. غادي يبان لينا ليست دي كونتاكت بروميير بيرسون دوزيام تروازيام بيرسون. دونك لاحظوا معايا بانه سيمبل بهذه الطريقه هذه. مي حنا حابين نحاولوا نابليكيو عليه شي شويه ديال الانيماسيون. غادي نابليكيو الليبراري ديالنا اللي هي الانيميت سي اس اس. دونك باش نابليكيو الليبراري ديال انيميت سي اس اس على مثلا هاد لا ديفيزيون او هاد لا سيكسيون تو طونتيي، خاصنا اول حاجه هذيك البلاصه اللي غادي نابليكيو عليها هاد لي كلاس خاصنا نابليكيو على برومييرمون واحد لا كلاس سميتها animated. I added the class animated to the element you want to animate. دونك راني مثلا بغيت انيمي سيكشن هنايا غادي ندير هنايا animated. اوكي وندير لو نو ديالاش لو نو ديال لا كلاس اللي بغيت نابليكي. مثلا انا بغيت ديك لا ديفيزيون اون فوا ندير ريفريش لا باج تجيني من الفوق. دونك غادي نستعمل واحد لا كلاس سميتها سلايد ان داون مثلا هادي. دونك غادي نجي هنايا وندير سلايد ان داون يعني تجي من الفوق، تجي من الفوق هابطه لتحت. ان يعني غادي تدخل لتحت، غادي تجي من الفوق وتهبط لتحت. دونك هي هادي. دونك نمشيو نابليكيو هادشي هذا ونشوفو كومون سا مارش. لاحظوا معايا هي اون فوا تندير ريفريش هي تجي من الفوق. دونك لا ميم شوز بوغ هادوك لي زوتر. مثلا هادي نجيبها تدخل لينا من اليسار لليمين، هادي من اليمين لليسار وهادي من اليسار لليمين. دونك اشنو غادي ندير؟ تو سامبلومون غادي نجي مثلا لهاد لي سيكسيون هادو هاد الثلاثه اللي بقاو لينا ونابليكيو عليهم لي كلاس ديالنا. مثلا غادي ندير سلايد ان ندير هنايا left. ديما تنحترموا الكامل كيس. دونك هنايا غادي ندير بلاصه left ندير right. اوكي باش يتشابكوا. دونك دابا لاحظوا معايا خاصنا كما قالوا لينا نزيدوا لا كلاس animated. اونجستريو هادشي هذا ونديروا ريفريش. اي فوالا لاحظوا معايا مزيان اش تيوقع. الاولى تجي من الفوق، الثانيه تجي من اليسار لليمين، الثالثه من اليمين لليسار، والرابعه من اليسار لليمين. ولكن مثلا تصوروا معايا دابا حنا شنو بغينا نديرو؟ بغينا نخليو هذه تبان لينا هي الاولى، عاد دخل هذه، عاد دخل هذه، عاد دخل هذه. بالطريقه هذه خاصنا نستعملو الديلاي. باش نستعملو الديلاي قالوا لنا يسوفي اننا نديرو ان ستيل بهذه الطريقه هذه. ها هو you can change the duration of your animations بهذه الطريقه هذه. دونك غادي ندير كابي لهذا لو كود سي اس اس وغادي نجيو هنايا مثلا نجيو لهنايا ليديتور دو تكست ديالنا ونطلعو لا بارتي هيد ونديرو هنايا ستايل ونديرو هاد لو ستيل هذا. دونك هنايا نقادو شويه هاد لو كود يكون قاد مزيان بالطريقه هذه. نحيدو هاد الفوندور هذا ما عندنا نديرو به. هذا مثلا نعطيوه هو لو كود ديال الهيدر. الهيدر هي اون ديفيزيون غادي نكريوها وغنابليكيوها على هاد لا بروميير سيكسيون نعتبروها كوم ان هيدر. دونك بويسكو هنا ديكلاريتو اي دي دونك غادي ندير هنايا اي دي هيدر. لا ميم شوز بوغ لي زوتر. لي زوتر غادي نسمي مثلا عندنا ثلاثه ديال لي بيرسون.
ثلاثه ديال لي كود سي اس اس. مثلا هنايا ندير person 1 وهذا ندير فيه 2 وهذا ندير فيه 3. بويسكو كرينا هاد لي ديفيزيون خصنا ابليكيوهم على لي سيكسيون اللي عندنا. دونك هذه هي لا سيكسيون الاولى، لا سيكسيون الثانيه، لا سيكسيون الثالثه. نديرو هنا اي دي person 1. دونك هنا غادي ندير 2 وهنا نديرو 3. اوكي دونك اشنو بغينا نديرو دابا؟ الا مشينا اشنو غادي يطرا؟ غيتعطل واحد شي شويه لان كاينه ديوراسيون على ديري ديال 3 مينوت 3 سكوند باردون. اوكي لاحظوا معايا كيفاش جا داكشي و انفينيت. علاش غيبقى يتعاود؟ لان هنايا خلينا انفينيت. مثلا حنا بغينا اكزيكوتا اون سول فوا، دونك غادي نحيد انفينيت وندير 1. وهنايا في لا ديوراسيون غادي ندير 1 سكند 1 سكند 1 سكند بهاد الطريقه هادي باش ما يبقاش يتعطل لينا بزاف. سي بون. دونك اجيو مع دابا نديرو ريفرش وشوفوا واش غادي يوقع. بام غنتسناو 2 ديال الثواني كلشي جا، ولكن كما قلنا بغينا نافيشيو هذه هي الاولى، هذه الثانيه، الثالثه، الرابعه. دونك هذه غنعطيوها 0 سكند، يعني سيتادير يلا ملي غنديرو ريفرش تبان، ما غاديش تسنى 1 سكند. هذه باغ كونطخ غادي نتسناو الثانيه عاد تبان، وهذه نستناو 2 ثواني، وهذه نستناو 3 ديال الثواني عاد تبان، وبالتالي غيتجي داكشي متسلسل. لاحظوا معايا غيبان لينا الهيدر هو الاول، موراها الثانيه، الثالثه، الرابعه. اكسلنت. وكما لاحظتوا معايا اذا كنتو باغيين تابليكيو مثلا هاد الهيدر يبقى يبان انفينيمون، دونك خاصنا ضروري ما نديرو هنايا انفينيت بهاد الطريقه هادي. دونك اون فوا غندير ريفرش غتبقى هي تترفرش بوحدها هذيك لابارتي انفينيمون. ولكن مثلا بغينا نافيشيوها غير 4 فوا غتبقى ترفرش غير 4 فوا. يسوفي اننا نجيو انيميت انتريشن كاونت ونديرو 4. هانتوما لاحظوا معايا غادي تافيشا غير 4 فوا، الثانيه، الثالثه، الرابعه، وغتوقف باب. فوالا اكسلنت. دونك دابا شوفوا معايا كيفاش يمكن لينا نبقاو نبدلو هاد لي كلاس. مثلا دابا سلايد ان داون ما عجبتناش نبدلوها وحده اخرى، نديرو مثلا سوينغ. هانتوما لاحظوا معايا غتبدل لا كلاس غتافيشا غير بعض المرات وغادي توقف. فوالا تصوروا معايا هذا سيت ان برودوي تيبان لينا في ان سيت اي كوميرس، ماشي غادي اتيغي لاتونسيون ديال لي كليون. الوغ الى عجبتكم هاد ليبراري ديال انيميت سي اس اس وبغيتوني نتعمق اكثر فيها، ما عليكم الا تقولوها ليا في لي كومونتير، وبغيت الرأي ديالكم حقيقة في هاد انيميت سي اس اس. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.